وماذا تقول للإخوان المسلمين؟ كنتم شجرة ما أروع ظلالها وأورع نضالها. رضي الله عن شهيد استنبتها، وغفر الله لمن تعجل ثمرتها. كنتم شجرة ما أروع ظلالها وأورع نضالها. كنتم شجرة كنتم شجرة كنتم شجرة. رضي الله عن شهيد استنبتها، وغفر الله لمن تعجل ثمرتها. وغفر الله لمن تعجل ثمرتها. وغفر الله لمن تعجل ثمرتها.
تكابرنا لسنوات طويلة انشغلت بالقضايا العامة وتركت البناء الذاتي. أنا اطلعت على كلام قاله الحسن البنا الذي هو أسس جماعة الإخوان المسلمين. آخر ما توصل إليه بعد سنوات رآها أنها كانت على نضال واشتغل في الشؤون العامة، آخر ما توصل إليه فيما يخبرني به الشيخ بشير الشقفة عن الشيخ محمد الحامد عن الحسن البنا، فيما يخبرني به أيضا الدكتور خالد منصور عن خالد محمد خالد عن سيد سابق عن الحسن البنا. طبعا كلهم مصادر. فيما تكلم به أحد أصدقاء البنا في الجزيرة اسمه عبد الخالق، مسن كبير في السن، كان من جيل البنا، 14 حلقة في شاهد على العصر. كل هؤلاء قالوا أن الحسن البنا بعد الرحلة الطويلة التي كان يتكلم فيها عن الشؤون العامة والعمل السياسي، آخر ما توصل إليه أنه قال: لو استقبلت من أمري ما استدبرت، لما أقحمت الجماعة على السياسة ولا أقمت بها على المأثورات وانشغلت بالتربية والتعليم. وقال للشيخ محمد الحامد الحموي، قال له: لو مد لي في العمر قضيت بقية عمري في مسجد أعلم الصبيان القرآن وأعلم الشباب الدين وأؤلف سلسلة أسميها الإسلام كما فهمته. طب هذا بعد الرحلة الطويلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج شاهد على العصر، حيث نواصل الاستماع إلى شهادة الأستاذ فريد عبد الخالق مرافق الإمام حسن البنا مؤسس جماعة الإخوان المسلمين عضو الهيئة التأسيسية ومكتب الإرشاد الأسبق في الجماعة. أستاذ فريد مرحبا بك. أهلا بكم. هذه المراحل تقييمك إيه العمل الإخوان في المحاضر، وهل استفادوا من المحن اللي مروا بيها من قبل؟ تقييم في كلمات قصيرة لا يحتملها أصلا الوقت الآن. نمرة واحد، لا ننسى أن الرجل الذي ترك فينا فكرا مستنيرا للإصلاح وعمليا وندين له أنه أنشأ اللي هو حسن البنا، قال الكلمة للتاريخ وللإخوان وللعمل الإسلامي. قال آخر كلام ليه، قال: لو استقبلت من أيامي ما استدبرت لعدت إلى ما كنت عليه وأعلم الإسلام وأربي عليه الناس. هي أهم الأخطاء التي ترى أن الإخوان قد وقعوا فيها وحالت بينهم وبين تحقيق المبادئ والأفكار التي يدعون لها؟ أولا مرحلة حسن البنا محتاجة إلى تكميل في الطريق الصحيح اللي هي التوعية والتربية، لا التجنيد. تعتقد أن من 49 إلى الآن لم يمشي الإخوان في مرحلة استكمال ما بدأه حسن البنا؟ لا لم يكملوا، بل بالعكس هم يعني دخلوا في مرحلة جديدة ولم يستقبلوا، لذلك هو نفسه رجع. هو أنا لو استقبلت من أيامي ما استقبلت لرجعت أبدأ كما كنت أبدأ في أول الدعوة اللي هي توعية وتربية. أصل التوعية والتربية دي عايزة نفس طويل وما فيهاش أي إغراء، ما فيهاش أي اختراق. أنا مش معناها بنكر على الناس إنهم يكونوا تواصل بالحياة ويخشوا الانتخابات كويس، بس ما جعلهاش هي الأساس. إلى مزيد من الوعي بحقائق الإسلام لا سيما يتعلق منا بالإصلاح اللي هم ينشدونه.